عمرو بن كلثوم التغلبي، شاعر الفخر والحماسة، تعد معلقته من أجود القصائد العربية. قال فيها: ألا هبي بصحنك فاصبحينا، ولا تبقي خمورا أمدرينا، مشعشعة كأن الحص فيها إذا ما الماء خالطها سخينا. أبا هند فلا تعجل علينا، وأنظرنا نخبرك اليقينا، بأننا نورد الرايات بيضا ونصدرهن حمرا قد روينا، كأن سيوفنا فينا وفيهم مخاريق بأيدي لاعبينا، كأن ثيابنا منا ومنهم خضبن بأرجوان أو طولينا، بفتيان يرون القتل مجدا وشيب في الحروب مجربينا. ألا لا يجهلن أحد علينا، فنجهل فوق جهل الجاهلين. وقد علم القبائل من معد إذا قبب بأبطحها بنينا، بأن المطعمون إذا قدرنا، وأن المهلكون إذا ابتلينا، وأن المانعون لما أردنا، وأن النازلون بحيث شينا. ونشرب إن وردنا الماء صفوا، ويشرب غيرنا كدرا وطينا. ملأنا البر حتى ضاق عنا، وماء البحر نملأه سفينا. إذا بلغ الفطام لنا صبي، تخر له الجبابر ساجدينا.